السلام عليكم. اليوم غنوريكم اسرع طريقه لتثبيت OBS Studio على Ubuntu. تاع ال terminal هنا دير هاد ال commande. هادشي بالنسبة ل Ubuntu. بالنسبة لل Windows كاين هو هاد الرابط، راه نخليه لكم في ال description. هنا بالنسبة لل Windows، هنا ال Mac، Linux، ها هي الطريقة هنا بهاد ال commande، غنخليه لكم في ال description. تلقاو الايقونه ديال OBS Studio هنا. بالنسبة للناس ديال streaming غادي تزيد add هنا، add source screen capture. هنا غادي دير هادشي ال settings، هذا في ال server ال link ديالو هنا stream. Okay، هنا راه عندي ال account في Kick شي كما كتشوف. هنا تلقى stream URL، stream key. متنساوش ديروا لي follow ال account ديالي في Kick. كما كتشوفوا انا نيت كنسجل هذا الفيديو في OBS Studio. الى عجبكم هذا النوع ديال الشروحات التقنية خليو لي متابعه في القناة في اليوتيوب. تهلاو.